بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هنا في هذا الفيديو هذه حنحاولوا أننا نديروا مراجعة للفصل الأول للسنة الرابعة ابتدائي. إذا قبل ما نطرقوا لإكزرسيس نيميرو 1 حنديروا مراجعة خفيفة وسريعة. لي نون كومان اي لي نون بروبر. حنا قلنا باللي في واحد لا فيديو باللي لي نون كومان باش نتعرفوا عليهم يكون عندهم ان ديتيرمينون، يعني قدامه تلقى اون ولا ان ولا لو ولا لي ولا لا. اذا مثلا اون انفيرميير، ان انفون، ان شا، ان بواسون، لو ليون، اون تابل، مون ليفر، لو بان. اذا هذوما لي ديتيرمينون، هذوما كي تلقاوهم حب يقول هذه الكلمه لو مو هذا سي ان نون كومان، يعني بشرح كيما نقولوا بسيط وسريع فقط. لا فيديو راهي محطوطه اللي يحب يعاود يولي يشوفها. اما لي نون بروبر ولا لو نون بروبر كومونس توجور بار اون ماجوسكول، يعني باش تعرفوا بلي نون بروبر يبدا بالماجوسكول. هذا الحرف الكبير الاول هذا كي تلقاوه ماجوسكول هكا حرف كبير، سواء يكون يشير الى اسم انسان ولا اسم بلد وطن، يعني اسم عالم ولا اسم وطن. عالم كما ريما، لينا، كريم، عمر، ولا اسم بلد. نبداو بالتمرين الأول. إكزرسيس نيميرو 1، كلاس لي نون دون لو تابلو، يعني نكلاسيو هاد لي نون في الجدول. اون ايكول، نادير، لو بالون، ان جاردان، الجيري. إذا جينا هنا نشوفو لو نون بروبر اي لو نون كومان، حنا قلنا بلي لو نون كومان نبداو بلو بروبر. لو نون بروبر فيه ماجوسكول. إذا اللي فيه ماجوسكول، شكون اللي فيه ماجوسكول؟ هنا عندنا ان، هذا ان كبير ماجوسكول، يعني يكون مكتوب بطريقة كبيرة. نادير، إذا نادير سي ان نون بروبر. نزيدو نحوسو الجيري، سي ان، هنا كاين اون ماجوسكول، حرف مكتوب كبير، يعني الجيري، يعني سي ان نون بروبر. لي نون كومان هما اللي قعدوا كيما اون ايكول، لو بالون، ان جاردان، نكتبوهم كاع في لو نون كومان. le ballon et un jardin. Exercice numéro 2, écris les mots suivants au féminin. يعني نكتبوا هذه الكلمات للفيمينا. لو فيمين يعني يحب يقول للمؤنث. un cousin قريب. un دايما نزيدوا له une cousine قريبة. un voisin, très bien, une voisine. Un avocat, une avocate. Un chat, une قطة plutôt. une chatte, هنا ندوبليو تي. une chatte. un vendeur, هنا par contre هنا كنا نزيدو par contre هنايا نو. vendeur الأور يعني ماشي toujours الأور يقابلو أوز. un vendeur, une vendeuse. un chanteur, une chanteuse. هنا vendeur بائعة. un chanteur مغنية. un coiffeur حلاقة. une حلاق plutôt. une coiffeuse. mais attention كاين مثلا directeur ما نقولوش directeuse، نقولو directrice. حذاري هنايا directrice. ديريكتريس يعني ما نقولوش ديريكتوز، ما تجيش ديريكتريس. ديريكتور مديرة. اذا اكزرسيس نيميرو 3 كومبليت ولا يقول لك ايكري لي مو سويفون او بلوريال. نكتبوا الكلمات هذه او بلوريال، يعني البلوريال ومعناها الجمع. لو بلوريال هو الجمع. ان ليفر كي نلقاو دائما ان ولا اون في الجمع يقابلها دي، وكي تلقاو لو لا الابوستروف يقابلها لي، يعني ما تخطئوش في هذوما باسكو ينقص لكم النقطه على هذا الحرف برك. ان ليفر نقولوا دي ليفر، نزيدوا برك اس. هادو من الكلمات سهلين اللي يبداو يخلصوا بالاو سهلين. ان ليفر، دي ليفر. ان امي صديق. دي زامي، دي زامي نديروا اس.
نزيدو اس نديرو اس. لو شوفو نقولو لي باسكو لو يولي لي نقولو لي شوفو. هنا اتونسيون ما نزيدوش اس نزيدو اكس. كي يكون هذا او يو نزيدو له اكس، ا يو نزيدو له اكس، او ا يو نزيدو له اكس. هادوما نزيدو لهم اكس. ان فو دي بيسك بما انه ان يولي دي قلنا الان يولي دي باردون دي فو نديرو اكس. لو شوفال هنا اتونسيون ما نقولوش لي شوفال نقولو لي شوفو. هنايا تولي ا يو اكس. الوغ ال شوفال ترافاي هادو يوليو او. travail travaux cheval chevaux. إذن le cheval les chevaux. هنا un journal نفس الشيء واش عندنا هنا al. un journal نقولو بيسك بما انه ان يولي دي حذاري الخطأ هذه نقصوا عليه ان يولي دي جورنال قلنا فيه al نقولو دي جورنو يولي او. الال يولي او في البلوريال. ان كادو هنا ان كادو لو او ا يو في الجمع ياخذ ان اكس يعني نزيدولو اكس. او ا يو ولا ا يو نفس الشيء نزيدولو اكس. خذها قاعده ان كادو دي بيسك بما انه نقولو دي كادو نديرو اكس. ان درابو دي درابو يعني علم دي درابو نديرو اكس. ان شاتو قصر دي شاتو نديرو اكس. داكوغ جيسبر يكون سهل. الوغ او ا يو نزيدو له اكس ولا يو نزيدو له اكس. باغ كونطخ كاين الاخرين كيما الاو منا نزيدو لهم الاس. اكزرسيس نيميرو 4 écrit دي devant la phrase déclarative و اي devant la phrase interrogative. واش معناتها déclarative يعني جملة خبرية تخبرنا بشيء و interrogative جملة اللي فيها علامة استفهام استفهامية. ils écoutent نديرو هنا لا ليزون كي نهضرو كي يكون هنا فوايي نديرو لا ليزون. ils écoutent de la musique يستمعون إلى الموسيقى. alors هنايا ils écoutent de la musique هنايا تبدا بماجوسكول وتنتهي بالنقطة إذن هي ديكلاراتيف راهي تخبرنا. نديرو برك دي قالولنا ديري دي نديرو دي. إذن ما كوزين إي مالاد تبدا بماجوسكول وعنده نقطة يعني جملة خبرية تخبرنا الديكلار تخبرنا بشيء. إذن ديكلاراتيف. اسكو تو as froid هنا اسكو تو as froid هنا نشوفو هنايا علامة استفهام. إذن جملة انتيروغاتيف انتيروغاتيف يعني استفهامية. tu fais quoi ce soir tu fais quoi ce soir استفهامية. إذن interrogative. j'aime les pommes نحب les pommes التفاح. إذن هنايا راهو يخبرنا بأنه يحب التفاح. بدات ماجوسكول فيها بوان ما فيهاش بوان دانتيروغاسيون يعني علامة استفهام. إذن راهي ديكلاراتيف. exercice numéro 5 complète par ton mon ma ça tes ولا يجي سؤال يقول لك complète avec un déterminant possessif. سواء يعطيك هاد لي déterminant possessif ويقول لك برك انت كملهم عندك ما يعطيهم لكش ولا يعطيهم لك ça dépend la question هو كاش يعطيها لك. اذا لي déterminant possessif واش هما؟ ديروا مراجعه خفيفه هنا على لي déterminant possessif هما صفات الملكيه. اذا لي déterminant possessif هما صفات الملكية. وش معناتها صفة الملكية؟ شيء أمتلكه أنا أو تمتلكه أنت أو يمتلكه هو. إذا كاين أموا يعني شيء نمتلكه أنا تاعي أنا. في الماسكولين سينغولي يعني في المذكر المفرد في المذكر يعني مذكر مفرد مثلا نقولوا مون ليفغ. كتابي يعني حب يقول كتابي يعني تاعي أنا هذا الكتاب. فيمينا سينغوليي يعني مفرد مؤنث. واش نقولوا ما نستعملوا ما ماتروس مثلا إقلامتي ماتروس يعني
مقلمتي مؤنثة، مقلمتي، هاد المقلمة تاعي. باغ كونطخ في الجمع هو نفسها، سواء في الجمع ما كاش فرق، المؤنث والمذكر نستعملوا نفس الصيغة، نفس الديتيرمينون. نقولوا مثلا مي زونفون، مثلا أطفالي، مي زونفون. هاو في البلوريال نديرو في البلوريال، يعني أطفالي توعي، أطفالي يعني كتابي، معلمتي، أطفالي. هذا مذكر، هذا مؤنث، وهذا الجمع للاثنين. أتوا، دوك أتوا يعني شيء ما، يعني تاعك انت، تاعك انت ماشي تاعي انا. يعني مثلا ناخدو دايما ليفر، طون ليفر، يعني مش معناتها طون ليفر، كتابك، تاعك انت، كتابك انت. تا تخوس، مثلا ناخدو دايما تا تخوس، تا تخوس يعني مقلمتك، مقلمتك، تا تخوس هذه انت، تاعك انتي. تي ناخدو دايما لي زونفون، تي زونفون حب يقول اطفال، اطفالك، تي زونفون يعني اطفالك، يعني الجمع أطفال، أطفالك، يعني تاعك أنت. الجمع المذكر المؤنث نفسه في الفرنسية فيما يخص ديتيرمينون هذا نستعملوه. دوك ألوي ولا أل، واش معناتها ألوي؟ يعني هذا الشيء تاعو هو، تاعو هو، ولا تاعها هي. يعني في المؤنث نقولوا، في المذكر باردون نقولوا مثلا ناخدو دايما ليفر، سون ليفر، كتابه، يعني هنا كاين الضمير المتصل. ساتروس، ناخدو نفس المثال باش تفهموه. ساتروس يعني مقلمتها. و سي زونفون يعني أطفال، ديروا الأس باسكو البلوريال، أطفالها ولا أطفاله. ما كاش فرق في اللغة الفرنسية، داكوغ. أطفالك هنا ولا أطفالك هنا، أطفالها ولا أطفاله، يعني أبناؤه ولا أطفاله. يعني ما كاش في الفرنسية نفسه، ما كاش ها ولا نفسه، للمؤنث ولا المذكر قولي سي زونفون. جام بابا، بابا مذكر، هذا راهو مذكر، إذا نقولوا جام مون بابا، الأب تاعي، جام مون بابا. il a oublié، تروس، تروس مؤنث، إذا il a oublié نقولوا ton trousse، ma trousse، sa trousse، tes trousses. نقولوا il a، puisque il a oublié sa trousse، نسي مقلمته. maison est grande، نقولوا ما ميزون، هذه راهي مؤنثة، نقولوا ما للمؤنث، المفرد، مفرد مؤنث، مفرد مؤنث. tu as ma maison est grande، منزلي كبير. tu as trouvé cahier، وجدت كراس. tu as trouvé ton cahier، وجدت كراسك، ton cahier. نحسن معلو ton. tu aimes parents، tu aimes tes parents، هل تحب والديك؟ إذا les parents راهي في البلوريال نستعملو البلوريال، puisque tu aimes tes parents يعني تي نستعملو تي. exercice numéro 6، écris le verbe souligné au présent، يعني الverbe نكتبوه au présent. je suis، حنا درنا les verbes au présent، درنا être et avoir. avoir يا j'ai، a j'ai، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ou elles ont. être c'est je suis، tu es، il ou elle est، nous sommes، vous êtes، il ou elles sont. إذا كي نجيو هنا je suis souligné هذا suis، c'est que c'est le verbe être، لازم تحفظوه bien. je suis à l'école، tu es à l'école، nous sommes à l'école، ils sont. بالك كنت il faut pas confondre، ما لازمش تخلطوا بين ils sont، بزاف تلاميذ يديروا هذا الخطأ. و ils ont هذا avoir وهذا être ماشي كيف كاين بزاف يخلطوا بيناتهم. إذا نكملوا. il a هنا يعني avoir، il a une voiture، عنده سيارة. il au pluriel ils ont، بالك ils ont une voiture. شكرا على المتابعة، نتمنى أن بسطنا. تقبلوا مني فائق الاحترام والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.